السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير جماعه. شوفوا معنا هذا العطب الشرير كيما يقول لك انا les pannes هادو vicieuses، toujours نسميهم هكا les pannes اللي قادر تحصل فيهم، وبزاف من الاخوة خسرت فيهم دراهم، ولا بد كي نلقوهم ولا نمدوهم في سبيل الله باش الاخوة تاني تستفاد معنا وما تضيعش دراهم في الباطل. هذه panne في الريح، كنت سكاني يطلع لك turbocompresseur، يعني panne في ال tirage تاع الريح. للعلم في les véhicules HDi في 208 ولا 308 ولا يروح هنا الانسان يبدل l'électrovanne، يبدل soupape تاع تيربو، يبدل les dérivés تاع تيربو كاع complet، يبدل capteur تاع الريح، ويبقى toujours يتمشى تنغم له كي يسكاني يشعل له turbocompresseur، يقلع كاع تيربو، يديه يدفعه، يقولوا له مليح ما يقدر فيها والو. هذا للعلم. شوف في les turbos هادو في ال HDi كاين واحد la panne تصرا بزاف، تبعني مليح غادي تفهم بالدقه. هذا ال côté تاع collecteur échappement تاعهم تاع التيربو. شو les véhicules اللي يكونوا ينقصوا الزيت، الاغلبية اللي ينقصوا الزيت يولوا منا في ال côté هذا، tellement الزيت يولوا يفوتوا الزيت بزاف، تلقى هنا هاد الترسبات هذه. شوف كيما la flamme اللي نلقوها في البيستون شغل على الداخل هنايا تضيع، تولي des fois turbine تكوانسي، كون كاع تركب لها توربين جديدة تضيعها، تولي شغل توشي هنا، ما توليش تبورتي نيشان، تولي توشي، يولي يتكلم لك toujours تصفار تاع تيربو. الا ما كانش يدير لك problème تاع tirage يدير لك تصفار تاع تيربو. في ال tirage قادر يصرى علاه تشعل لك في ال tableau تشاك، وكي تديها تسكانيها يقول لك باللي عندك turbocompresseur. عندك هذا ال soupape شغلها، تشوف عندك مكوانسيا soupape تاع تيربو، شوف شوف ما تحركش كاع soupape تاع تيربو، tellement اونكراسات هنا لداخل تبلعت على الداخل ما ولاش تخدم. في هذه الحالة قادر تيربو يطرطق، كنت تقعد مبلعه هكا وتكوانسي تيربو قادر يكلاطي لك يطرطق. كيما قادر كيما يصرى لك اغلبية les pannes تصرى لك la panne ال vicieuse اللي انا نتكلموا عليها تاع tirage يروح لك automatiquement، كي soupape تكوانسي tirage يروح يطلع لك تشاك ويعطيك turbocompresseur، تقعد شغل تحوس في صوالح تاع الريح. جبنا هذه في la casse، شوف شوف الداخل كي دايرة، ها شوف على الداخل كي دايرة، مازالها قضبها. تشوف هذه ما تلقاهاش في جديد، تلقاها في la casse. شوف الداخل باقية شابه، دورها من ال côté الاخر، ال côté هذا تاني كيف كيف. حرك شوف ال soupape تاع تيربو، ها شوف ها ال soupape كي تخدم. شوف هذه اللي كان فيها العطب نعاودو نولو لها، شوف منا كي دايرة، شوف الداخل كي دايرة. عندك ال soupape ما تحركش كاع من بلاصتها، اقلبها تشوف côté الاخر، عندك شوف هنا الداخل كي ولات. شوف الفرق ما بين هذا ونعاودو الفرق ما بين هذا، شوف شوف الفرق هنا، عاود شوف الفرق هنا. هذه تبان شغل داخل مضروبة راهي باينة، وعندك هذه كي تبان داخل normal. هذا هو اللي بغينا نقدمه خاوتنا. هذه panne اللي خسروا عليها بزاف ناس دراهم، اللي راه عنده هذا المشكل يبارطاجيه معنا ويشوفوه الاخوة باش يستفادوا معنا. مع السلامة، السلام عليكم.